صباح الخير، صباح العافية. تدرون الساعة 6 الصبح والدنيا ظلمة، الدنيا ظلمة. شنو هاي؟ شوكت تطلع الشموسة؟ الساعة 6 الصبح. انا قلت لكم ذيك النومة guys، نومة ما شاء الله، الحمد لله والشكر، نمت خوش نومة. عندي كم شغلة أنا وماما لازم نطلع نسويها ومن على وقت يعني. بس شنو هاي guys؟ ساعة بعدها يعني ظلمة. وقت الريوق guys، هاي المعجنات هاي بمعدته، وبعدين يفتحون رجلهم على قهوة. لا لا، وبعد قعدوا وسكتوا صدروا يعني الريوق skip. جو خطير اليوم، حلو نشرب هالقهوة. ما روحي. guys، نعسانة نعس، قسم بالله الكريم، كون بس هيك شلون اوصل للفراش وانام، وجوعانة ونعسانة. شنو بالله بعد؟ هواي شغلات عندي، هواي شغلات guys عندي اليوم. يلا، وين؟ تعالوا خذني وياه. شنو راح بوحده؟ اشو ما اخذني وياه الطيار؟ غير ياخذني بالطيارة. هاي شنو هالمعاملة هاي guys؟ شلون guys؟ اني فد اتونس وينزل ماي بارد على قليبي هذا الحلو، فديته. زين من يدخل لي ذني وجهي محروقات ويفلفلن بالحكي. ها ها يابا، والله قسما بالله الكريم، والله وراس امي، وراس امي اموت ضحك عليهم. اول شيء احس انه انا شقد انه ثابته حضوري عندهم. هي من دخلت وعلقت وحكت وثم وتروح سبع وجوه، يعني شقد اني مأثرة بيها، شقد هي تعبانة، شقد يعني مقهورة. زين فتونس والله. هو شنو ترى هو شنو هو؟ هسه احنا قاعد نتونس. يقول له بيك وناسة، ايه بيكم طرب، ايه بيكم وناسة. اموت على هالنماذج والله والله. شبيك بابا؟ ايش حارك حمامك؟ ايش حارك؟ شكو ماخذ رجيلك، ماخذ حبيبك؟ لو قاعد ميتة تدخلين عليه بالغرفة تشوفي يتابعني ميتة، ها، وقاعد قبالك وما طايق وجهك. واذا انت اولنا انه يحكي وياك علاقة هم ما مريحته، لان ما عندك اللي عندي اني. راح اموت، راح اموت. هدي انا شوي شوي شوي. خطية ما عندك، حتى اذا تروحين تسوين عمليات وهاي ما ترهم، لان الطبيعي ماكو احلى منه. okay يا حلوة. guys، شفت هاي السيارة حمراء، قلت يلا خليني اسوي matching ويا اللبس. والله صدفة، على نياتكم ترزقون. هاي حمراء السيارة واني لابسة احمر، فقلت يلا خلينا نسوي حركات. ماخذ الفرو اليوم انا وياي، على بالي راح ابرد، راح اقزقز، ماكو، جو حلو يخبل. احنا هنا اذا شو اليوم الاحمر العالمي، اذا نشوف واحد يصيح على اولاده نصفن. هنا بامريكا ما يصير واحد يصيح على اولاده، يعني مو مثل هناك الدول العربيه، يلا ولك امشي، يلا تفضلي طالع. عمرك. شكرا. عفو حياتي ماما. ماما، راح ناكل.